أسلم عليكم. اليوم جايب لكم مرقة اللحم الكويتية. الكويت لما أقول لكم الكويتية يعني على أصولها. يعني عندي سؤال: كم كان عمرك لما عرفت أن مرقة اللحم ما يحطون فيها بصل؟ شوفوا معاي. طبعا نجيب الجدر، نشب الشولة وننزل شوية وايد شوية زيت، لأن اللحم اللي بنستخدمه مدهن وخروف طلي لكن رابي. ونبلش في الطبخة. ثوم، شايفين كمية الثوم هذه هي اللي تعطي طعم المرقة، النكهة الأصلية. ما أبي أطول عليكم، راح أختصر فترة انتظار الثوم. كذي هذا الثوم تحتر تشولة عليه وينطر اللحم. هذا اللحم يبنام قطعين صغار طلي، والقطع موزعة من الخاصرة شوي، من الرقبة شوي، من الكتف شوي، الزوائد مالت الخروف اللي دايما لازم يعني إذا تبي تستعملها في المشابيس تكون مزعجة. ونحرك نحرك نحرك نحرك. نبي للحمى تنحمس بالثوم صح. الحين بوريكم بعد شوي لمتى ننتظر حميس الثوم أو يعني يتجانس الثوم مع اللحم. الحين بوريكم قدام الكاميرا شلون يصير لون الثوم بعد ما خلاص يبدأ ياخذ لون أشقراني أو بني كذي. هني عاد حزتها اللي نبدأ ندخل على المرحلة الثانية. هذا وقاعد يجيب عليك، شوف هذا اللون، شوف صاير بني شوية أو ذهبي اللي تسمونه، كل واحد يشوف بعينه. الحين عاد ننزل الطماط. هذه قد طماطة كبيرة بس حجم كبير، طماطة كبيرة. وبعدين بننزل أيضا معجون الطماط وراه، وراح نخليه على يعني يذوب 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 مرة واحدة مع اللحم بدون ما نزيد له ماي. نبي أول شيء الطماط يستوي. هذا معجون الطماط، طبعا KDD أفضل شيء بالسوق، يعني مو دعاية لكن نستعمل احنا في البيت دائما. إذا جانا شيء ثاني نستنكره، في ديرة ثانية إذا جاهم KDD بيستنكرونه، وإحنا بالكويت بعد أي شيء غير هذا نستنكره. للأمانة معجون الطماط طيب جدا، ولا هي دعاية ولا دافعين لي فلوس ولا شيء، طلب عيني. المهم أنا هني أعلمكم على الطبخ الكويتي الأصلي. للعلم أنا على فكرة يعني قاعد أشوف طبخات وايد، وأشوف شلون الناس مخربطة في الوصفات. هذا شكل الحين عقب ما بس طماط وطماط معجون وثوم، ماكو شيء ثاني. شوف وصفات باليوتيوب بالانستغرام، ما يعني تحس انه يعني اوكي شغلك زين بس في اخطاء، يعني قواعد حرام. اشتغل على القواعد. الحين كزبرة، الكزبرة بحط منها دفعات وايد، يعني الحين شوية وبعدين شوية وبعدين شوية، لان انا بحافظ على النكهة مالتها انها تكون في كل مرحلة تعطيني طعم. اخر مرحلة طبعا عشان اشم ريحة الكزبرة الفريش. سقينا ماي، الماي اللي عندي هذا كان ناقص فخليته يصب. سكرت عليه الشولة وسخنت لي ماي جديد ثاني على أساس إني أزود بعدين. فكذي تخيلوا إحنا بس باقي ننطر الوقت على ما يستوي اللحم، بس الوقت. الحين هذا الماي يطبخ وزودته ماي ثاني. قدرت هالكمية هذه حق اللحمة ومرقتها وبطاطها. طبعا اليوم بسويها على بطاط، بس بطاط، ولا أحلى هي مع بطاط وقرع، لكن في هذه طبخة بيتي فمسويها على ذوق عيالي بس بالطريقة الأصلية العتيجة اللي ما فيها. يعني تخيلوا وأنا أطبخها للعيال يقولون في ريحة طيبة، في ريحة طيبة. أنا ما استخدمت أقل شيء.
طبعا قطعة اللحمة ضقتها كليتها، نزلنا البطاط، هاي قدر 4 بطاطات كل واحدة مقصوصة نص. هني اللحم صار له ما يعادل 1.5 ساعة، فمحتاج اسويه على البطاط. هني عاد تيجي التسبيكة النهائية على اساس يستوي البطاط ويستوي اللحم معاه، لان اللحم تقريبا استوى. وهذا الصبار نزلناه، قدرتهم 4 قفاش، وبعدين ضقت لقيت يبيله واحدة زيادة. ايوه سمي، ايوه حصة الشيف هذه، يبيله واحدة زيادة. وكذي خلصنا، عطيناه الحموضة مالته، عطيناه كل شيء، وراح نسكر الشولة عليه. اوه ليمونتين حلوين هذول، لومي اسود جميل. وقلت لكم المرحلة الثانية بعد هم لازم نحط كزبرة. وبعد شنو عندك يا السمي؟ نحرك، راح نحرك الى ان نحس انه يبيله بس فترة الطبخ، الانتظار البسيط هذا، ونشوف الطبخة مستوية شحالاتها. رجعنا لكم، كل شي استوى، اللحمة اكيد استوت. افحصها لكم يعني بحيث اني ما ابي اجيس، وهذا يعني يصير مؤدب. بس والله لو مو قدام الكاميرا كان شفتوني ايش سويت، مو مشكلة، بصير مؤدب قدامكم. اللي يقول ملح، حطيت ملح وايد، حطيت لا شوية، كان معتدل 100%، كان وايد زين. وكزبرة بالاخير، هاي 3 مرة. يعني اللي يشوف الملح زايد هذا بعينه. وباقي الثوم ننزله الحين، هذا يعني بيطبخ مسافة خلنا نقول ب10 دقايق بس تسبيكة الأخير، ماكو شيء. وهذا الحين تقريبا مرقتنا جهزت، مراحلها بسيطة، بس مجرد انتظار، ماكو شيء ثاني غير الانتظار. الحين تذوق الأخير، قاعد يشرح حق المدام، كزبرة بالأخير. وكذي احنا خلصنا الطبخة، وبس قاعد اتأكد ان كل شيء تمام. والحين بعد راح افحص لكم البطاطا شلون، ايوه مستوية، كل شيء تمام. وبس ترى اتمنى تجربونها عندكم في هالعطلة هذه الإجبارية، قاعدين بالبيوت. جربوها، ترى جميلة مثل ما تشوفون، وتحسون في إحساس الطعم الكويتي الجميل الراقي. بس وعوافي عليكم كلكم، جربوها وعلموني النتيجة.